رز بحليب وميلومانويتي. بكل تواضع بقلكن انه ما حدا بيعمل الرز بحليب مثلي، كتير بيطلع طيب معي. حطله مسكي وموارد ومزهر، شي بشهي. تفضلوا.